اجواء خرافية في اسطنبول، اجواء خرافية. كنت راه في الصيف الشباب، هذا اللي رانا فيه انا في الصيف، والدعوة راهي شابه. رانا تحت le pont، الدعوة راهي شابه. القبطان، راه القبطان، القبطان هذا هو القبطان. تحياتنا الجالية الجزائرية وين ما كانت، والحراقه وخوتنا كاع حبابنا. تحياتنا للبحريه وتحياتنا la marine تاعنا اللي ما يخلوش الحراقه يخرجوا. dédicace ليكم والله، تكملوها غير في l'Algérie، الفيزا وما يعطوها لكمش. شوف ولا لما تشوف.